بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم متتبعاتي الغاليات في قناتكم روتينات علولة الغليزانية. إن شاء الله تكونوا بخير مع هذا الحمان وربي يلطف بينا. روتين تاع اليوم خفيف عفوي بسيط كما عودتكم دائما. بديت الصباح بقهوتي، كنت خبزت الحرشة هذه اليامات، نخبز الحرشة تاع الدقيق تاع القمح على جال شوية الواحد ياكل صحي. تقهويت وكنت من هي هاله عاجنه المطلوع ومخلياته يريح شوية. القصعه تاعي تاع الطين تكسرت. تقهويت مباشرة، فوت درت القش في الماشينه. كان عندي شوية تاع قش باش نغسلو وطحت في واحد ال liquide كاع ماشي شباب صراحة، ماركة معروفة بصح ماشي شباب. تبغوا نشارك معاكم آلة الغسيل تاعي مع البرامج تاعها وكيفاش لميت وشريتها، ماشي مشكل، ونوع الصابون اللي استعملته وخرج عليها. كما قلت لكم فوت مباشرة درت القش ينغسل، وهنا كان الزوج جا وجاب لي شوية قضيان حوايج خفاف صراحة، لانه هنا نقضي تاع شي خص نشري، ما عنديش مصروف اسبوعي ولا شهري، حاجة تخصني. بغيت نقضي بالمصروف الشهري بصح ما ولاش يخرج عليا. كاين حوايج ما نستخدمهمش كاع ويتزايدوا، كاين حوايج نلقى روحي شريتهم باطل، على بها وليت بهذه تاع شتي خصني نشري. هنا كان جاب لي فرماج، مشيت تحضيره فرماج لبنتي، والعجائن كانوا خاصيني، عندي مده ما شريتهمش ولكن قبل رمضان ما خدمتش بيهم. شريت شوية سباغيتي، شوية مقارون، شريت كيلو سكر. يعني نقول ان شاء الله الا كتب الله راح ندير المعجون تاع الكرموس. اللحظة على بالكم باللي يعني ندير لبنتي اللحظة هذه سيليا خرجت عليها ما شاء الله. ثاني شريت الخماره تاع الكسرة، خمارة تاع العجين. راكم عارفين بان يوميا ندير المطلوع يوميا. وشريت ايزيس liquide تاع المواعين وشوية عسل. راكم عارفين العشويه تاع العشية وكاع. قلت لكم حوايج غير خفاف تاع كل يوم تاع واش نستحق، ما بغيتش بزاف نكثر وانا نقضي كل يوم اش نستحق نقول له جيب، ما عنديش قضيان هكا. وشوية قادق لبنتي فشت لها. هنا كنت دايرة معقودة للفطور، كما عارفين دول ايامات الحمى الواحد راه غيفوت الصاي. درت شوية معقودة مع شوية بطيخ، وهذا هو كروتيني، والى اللقاء. ماذا بكم تشتركوا في القناة تاعي.